الدول التي حكمت في المغرب لم تحكم المغرب الصغير فقط، بل حكمت وسط أفريقيا كاملا. الدولة المرابطية حكمت مالي، السنغال، تشاد، موريتانيا، المغرب، ونصف الجزائر، والجزائر كاملة، شمال الجزائر وحتى تونس. هذه حقيقة تاريخية لا يجب أن ينكرها أحد، وهي مسجلة في أمهات كتب التاريخ لمن يقرأ التاريخ ويعرف التاريخ. أخوتنا في الجزائر فقط أنا سأوضح سبب يعني نفسي، هو سبب نفسي لمحاولة طمس هذا التاريخ العظيم للمملكة المغربية. هو الاستعمار الذي جثم على قلوبهم وعلى أراضيهم لحوالي 150 عام. هذا التاريخ الفرنسي وهذا الاحتلال الفرنسي الذي جعل منهم أمة لا ترى إلا طرف أنفها في التاريخ وفي السلطة وفي الحكم. كانت الجزائر إلى قبل الاستعمار الفرنسي هي ولاية عثمانية، لا يجب أن ينكر أحد هذا الشيء من الأخوة الجزائريين. الدولة العثمانية توقفت عند حدود الأطلس الكبير ولم تستطع أن تدخل للمغرب. حكام المغرب من المرابطين ومن السعديين كانوا يريدون فقط استعانة ببعض السلاطين الذين يتبعون للدولة العثمانية لمساعدتهم في الفتح الأندلسي. حينما يوسف بن تاشفين يقول بأنه أحد المداخلين في قبل قليل بأنه أتى من الجزائر، يوسف بن تاشفين أين كون إمارته وأين كون انطلاقته؟ من مراكش التاريخ، مراكش التي ذهب منها إلى أسبانيا. قتل ملك البرتغال على يد المرابطين. هذا التاريخ لا يجب أن ينساه أخوتنا في الجزائر، بأنه هناك تاريخ حقيقي للمملكة المغربية عبر آلاف السنين، من 800 الميلادية وحتى هذا التاريخ. هذا من نظرتي كمحايد من المملكة العربية السعودية. وعلى أخواننا الجزائريين أن يحترموا التاريخ ويحترموا الجغرافيا ويحترموا الثقافة التي هي في الأساس أشعت من المغرب وذهبت إلى الأندلس ثم عادت، ولكن للأسف الشديد هم لا يريدون أن يعون هذه المرحلة. ما بعد الاستقلال الجزائري للأسف الشديد كوارث حصلت في الجزائر. من 1962 انقلابات والثورة أكلت أبنائها. عندما يمسك بن بلة الحكم وينقلب عليه وزير دفاعه هواري بومدين، ثم يبدأ بمحاولة تغيير جذري لهوية الثورة. نحن مع ثورة الجزائر كنا ندفع الريال الجزائري في المملكة العربية السعودية لمساعدة أخواننا في الجزائر للتخلص من هذا المستعمر 130 عام. هل هنالك دولة تستعمر 130 سنة؟ لولا أن تونس استقلت والمغرب استقلت لما استقلت الجزائر. هذه حقيقة يجب أن يعرفها أخواننا الجزائريين. هم استحوا في الأخير يعني، ولا كانوا يعني أساسا ولاية فرنسية للأسف. وثم بعد ذلك يذهب هواري بومدين بالتسمم، سمموه أعتقد وهو راجع من مؤتمر بغداد، سمموه في الطيارة. ثم يأخذ ابن جديد الحكم ويحاول مصالحة مع تيارات إسلامية، وتدخل الجزائر في مستنقع دم في التسعينات. العشرية السوداء التي لم يستطع الحكم الرشيد في داخل الجزائر أن يقضي على هذه الثورة التي دمرت نصف ما يعني القتلى والضحايا من الحركات الإسلامية التي دعمها النظام ودعمها الجيش الجزائري الموالي للاستعمار الفرنسي. 10 سنوات قتل فيها حوالي 250,000 مواطن جزائري بسبب الخلافات على حكم العسكر في داخل الجزائر. الأيام لا تخبي أحد، لا زال الجزائر يعيش في مستنقع الحكم العسكري وسلطة الجيش، وتبون هو خابور كبير لإخواننا في الجزائر من أجل إبقاء سلطة الجيش وحكومة الجيش وعمالة الجيش للمستعمر الفرنسي، والذي أكدها بأن ذهب بن شنقريحة، يا أخي حتى اسمه والله يصعب للأسف الشديد، بس يجيب العفن بصراحة. يعني شنقريحة، إيش الاسم هذا؟ إيش البطاقة دي؟
يذهب إلى فرنسا ليؤدي الولاء والطاعة لأسياده في باريس، ثم يعود ويحكمون بالحديد والنار أخوة لنا وأبناء عم في الجزائر. نقول هناك شعب مظلوم وهناك شعب مكلوم، ولكن الذين يعملون لصالح السلطة ويذهبون في البثوث ومن خلال بثك ومن خلال بثوث أخرى يريدون تحريف الحقيقة. الحقيقة يعرفها الجزائري الحر بأنه كان مستعمر وكان مضطهد حقيقي ولا زال يضطهد. فشلت ثورته، سيبقون في هذا الفشل إلى أن يعترفوا بالحقيقة. تفضل. لا تتصل يا أخي. الذي أنا أنظر لهذه المسألة بحياد والله تام. لا أميل لأخوتنا في المغرب ولا أميل لأخوتي في الجزائر، هم على العين والرأس، ولكن التاريخ لا يجب أن يمحى. التاريخ للمغرب، الدول والإمبراطوريات وكل هذه الفتوحات التي نعتز فيها من وسط أسبانيا إلى جنوب ووسط أفريقيا هي لإخواننا المغاربة، هي ليوسف بن التاشفين، هي لطارق بن زياد، هي لموسى بن نصير، هي للعلويين الذين أكدوا حكم أسلافنا الذين أتوا من الجزيرة العربية. لماذا هذا التاريخ يشوه؟ لا يوجد تاريخ للجزائر مع أسفي الشديد. خالد، قد يأتيك جزائري الآن أطول ما فيه أذانه يقول لك أنت تقول هكذا لأن العلويون قدموا من عندكم من الحجاز، ولأنك مملكة، أنت تعيش في مملكة تمدح مملكة، يعني هم سيقولون أنك تجاملهم على هذا الأساس. أنا سأرد عليه قبل أن يأتي. أقول قبل العلويين أتوا الأدارسة إلى المغرب وانقطع حكمهم، ثم جاء الموحدون، ثم جاء بعدهم المرابطون، ثم جاء السعديون، ثم بعد ذلك جاء العلويون. هناك انقطاع للعلويين، لم يحكموا من البداية، جاءوا فقط كمضطهدين من الدولة العباسية، ثم أقاموا ما في تلك الأماكن، ولكنهم لم يحكموا إلا بعد فترة. طيب، فهذا رد. مداخلة جميلة من المشرق، يعني أنت غيرت الجو شوية، لأنه دائما جزائري مغربي يمني موريتاني. شكرا لك أخي خالد، وابقى معي لأنك صوت مشرقي، والأصوات المشرقية على فكرة تزعج النظام الجزائري كثيرا عندما يوجد صوت خليجي أو يمني أو من المشرق بشكل عام يقر بعراقة هذا البلد المغرب، يصابون بجنون البقر أو بجنون القطط. شكرا لك أخي خالد، وابقى أتمنى أن تبقى معي. الأخ الذي بيتصل بي لا تضطرني أني يعني أعمل لك حظر نهائي، لا تتصل وأنت تعلم أنني في اللايف إلى أن نشتري تليفون جديد بدون ما يكون فيه اتصالات إن شاء الله. القرش يا أخي، يا قرش، الذي عمل السينيال، الذي عمل البلاغات، والذي طير اللايف قبل شوية، واحد منتحل شخصية القرش، في انتحال لشخصية القرش، وأنا لا أدري أيهما القرش. في اثنين طالعين نفس الصورة، نفس النسخة، نفس كل شيء. يا القرش لو سمحت حدد لي كم عدد متابعيك عشان أضغط وأتأكد من عدد المتابعين. اكتب لي القرش عدد متابعيك هنا، لأنه الآن المداخلة لازم تكون مغربية. اكتب لي القرش عدد متابعيك عشان أعرف أيكما اثنين نفس الصورة. أنا إيش كيف أنا أكتب لي 7,000. طيب خليني أشوفك إذا أنت 7,000. دقيقة، أنا آسف يا أخوان، أنا آسف جدا، لكن في لخبطة في اللايف، حاولوا يخترقوا، حاولوا قد كل شوية يطلع. ما لاقي الضايع. رشا، أنا طلعتك مرتين وسقط. يلقى